الحمد لله ناصر المجاهدين ومذل المستكبرين، والصلاة والسلام على نبينا المجاهد الشهيد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فحضرات الحكم وسادة الأساتذة وكرام الإخوة، موضوعنا معكم اليوم شكرا يا غزة العزة، فالمرجو منكم الاستماع والتشجيع. أيها الإخوة الكرام، أقبل بايدن إلى العالم العربي والإسلامي بطائراته وأساطيله محذرا ومتوعدا قائلا: أيها الحكام، أليست لي قيادة العالم وأنتم تحكمون من تحتي؟ قالوا: ما علمنا لنا من حاكم غيرك فرضاك عنا أكبر ومعنينا. فأشار بايدن بيده تجاه غزة وقال كما قال فرعون: إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا على استئصالهم لحاسمون. وقال الحكام وهم كذلك: يا مولانا اعمل ما ترى فنحن لهم مبغضون وإنا لهم لكارهون. فقال نتنياهو كما قال سحرة فرعون بعزة بايدن: إنا لنحن الغالبون. فصاح حكام العرب: يا أهل غزة اللطيم إنا لكم لناصحون، فلا طاقة لكم اليوم ببايدن وجنوده وإنكم لمدركون وإنهم لكم لقاصفون وعلى إبادتكم مجتمعون. فقالت غزة: وما أدراك ما غزة؟ قالت بلسان اليقين ومنطق الحق المبين: كلا أيها المرجفون إن معي ربي سيهدين وإنا بعون الله لمنتصرون ولكنكم قوم تجهلون والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أيها السادة الكرام، فالله أقوى من هدير سلاحهم، أنعم برب العالمين وكيلا، وسيعلم الباغي مغبة مكره ولسوف يعلم من أضل سبيلا. شكرا يا غزة لأنك أذللت جيشا طار صيته في العالم بأنه لا يهزم، فرأينا أن هذا الجيش يقتل ويكسر. شكرا لكتائب العز فيك، أعادت لنا أمجاد الأبطال الأبائل. شكرا للقلة المؤمنة تذكرنا بدرا، وشكرا للنفير رغم القرح يذكرنا حمراء الأسد، وشكرا للقتال من مسافة صفر تذكرنا يوم اليمامة، وشكرا للشهادة تذكرنا ببيعة عكرمة على الموت في اليرموك، وشكرا للثبات يذكرنا الصحابة يوم القادسية. شكرا للأطفال قد أصبحوا رجالا قبل أوانهم. شكرا لنسائك لقد أعدن إلينا بطولات معمارة وصولات فيدة وتضحيات الخنساء تدفن أولادها وتسأل الله أن يتقبل منها قربانا. شكرا لعجائزك لقد شرحنا عقيدة التوكل واليقين. شكرا للشيوخ يدفنون أولادهم وأحفادهم ولا تكسرهم الجنائز ولا تسميهم الأشلة. شكرا للملثم صوت من نار وبارود. شكرا لكم جميعا أهل غزة من نعم الله علينا أنكم فينا. يا عمرو يا بن العاص قل لمعاوية: لا مصر ولا دمشق كما هي، القدس يشكو من ضياع مهابة والناس في حفل المصالح لا هي. أعداء دين الله تحكم أرزنا وكلابهم بين الشوارع عابية. كل الحروف من الخريطة غادرت، لم تبق إلا غزة فهي الباقية. فالله أسأل أن يعيد لأمتي مجدا تليدا مثل شمس صافية. أيها الإخوة الكرام، غزة تواجه العالم الظالم كله وتتعرض للخسائر الباهظة وتدمر بالصواريخ والقنابل وتخرب بالدبابات والجرافات، مما أسفر أن 40,000 شهيد نصفهم من النساء والأطفال، ومما أوقع 90,000 شهيد، ومما أوقع 90,000 شخص بين مقعد وجريح، والعالم العربي ساكت صامت حينما تسعى دول أمريكا وأوروبا في مساعدة الاحتلال مهما كانت الظروف قاسية. فوعجبا من جد هؤلاء في باطلهم وفشلكم من حقكم فقبحا لكم. اللهم إن العالم العربي والإسلامي لمثل هذا يذوب القلب من كمد، لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إيمان وإسلام. اللهم إن العالم العربي والإسلامي تركوا غزة وآلها وحدهم، ولكن يا جبار يا قهار يا مولانا ويا نصيرنا لا تترك أهل غزة وحدهم. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. اللهم انصر أهل فلسطين فإنهم ليس لهم سواك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.